السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم في فيديو جديد على قناة تلتك. في النصف الأخير من سنة 2023 هذه مقارنة بالتفصيل كالعادة بين ملكي الفئة المتوسطة العليا ملوك التصوير والأداء العالي، مقارنة بين الريدمي نوت 12 برو بلس 5G والسامسونج A54 5G. على يمين الشاشة سعر الريدمي نوت 12 برو بلس $320 وفي الجزائر حوالي 75 ألف دينار جزائري. أما على يسار الشاشة جالاكسي A54 فسعره حوالي $390، سعره الحالي في الجزائر حوالي 87 ألف دينار جزائري. اضغطوا زر اللايك إذا أعجبكم المقطع وابقوا معي للفصل بينهما والتعرف على أي منهما يستحق الشراء. نبدأ الحديث أولا حول تصميم الجهازين. كل من الهاتفين يأتيان بظهر زجاجي محمي بطبقة من كورنينغ غوريلا جلاس 5 وإطار من البلاستيك طبعا. يحمل الريدمي نوت 12 برو بلس مدخلا للسماعات السلكية 3.5 ملم، في حين لا يدعم الجالاكسي A54 مدخلا للسماعات السلكية نهائيا. يتميز النوت 12 برو بلس أيضا بمنفذ انفراريد للتحكم في الأجهزة الكهرومنزلية. وبخصوص شبكة الاتصال كلا الهاتفين يدعمان شبكة الجيل الخامس. بدرج للشرائح يحمل شريحتي اتصال فقط في الريدمي نوت 12 برو بلس وشريحتين أو شريحة وكارت ذاكرة خارجي في الجالاكسي A54. يدعم كلاهما تقنية ستيريو سبيكر، سماعة سفلى أساسية بالإضافة إلى سماعة المكالمات. يحمل الريدمي نوت 12 برو بلس قارئا للبصمة مدمج في زر التشغيل، في حين يأتي سامسونج بأوبتيكال فينجر برينت أو قارئ للبصمة مدفون تحت الشاشة، ولكن يعد قارئ البصمة الخاص بالنوت 12 برو بلس أدق وأسرع. وأخيرا كلاهما بمدخل شحن من نوع USB Type-C يدعم خاصية ال OTG لنقل البيانات. أبعاد الجهازين متقاربة وكذلك الوزن. جاء الريدمي نوت 12 برو بلس على يمين الشاشة بوزن 208.4 جرام، أما الجالاكسي A54 فجاء بوزن أخف قليلا يقدر ب 202 جرام. خلاصة القول أعزائي المشاهدين، بالرغم من أن سامسونج لا يدعم منفذ للسماعات السلكية 3.5 ملم ولا يدعم منفذ انفراريد، بالإضافة إلى أن قارئ البصمة به بطيء نوعا ما مقارنة بقارئ البصمة في الريدمي نوت 12 برو بلس. يتفوق الجالاكسي من حيث التصميم وذلك لحصوله على شهادة ال IP67 لمقاومة الماء والغبار، مقاومة كاملة بإمكانه الغوص داخل الماء لعمق 1 متر لمدة 30 دقيقة، في حين يتحمل النوت 12 برو بلس رذاذ الماء فقط وذلك بشهادة ال IP53. ننتقل الآن إلى الشاشة. صراحة شاشة الهاتفين من أرقى ما يكون. جاء هاتف شاومي ببانل من نوع الأولد، تدعم 1 بليون كالر والدولبي فيجن والHDR10 بلس بتردد سريع يصل إلى 120 هرتز وشدة إضاءة قدرها 900 نتس كحد أقصى. أما على يسار الشاشة يأتي الجالاكسي A54 بشاشة من نوع السوبر أموليد بإمكانها عرض المحتوى بتقنية HDR10 بلس يصل سطوعها إلى 1000 نتس. شاشة الجهازين بدقة الفول HD بلس تختلفان من حيث كثافة البكسلات ومن حيث الحجم، وبسبب حوافها المتماثلة والصغيرة تستحوذ شاشة الريدمي نوت 12 برو بلس على 86.8% من واجهة الجهاز، في حين تستحوذ شاشة الجالاكسي على 82.9% من واجهة الهاتف. كل من الشاشتين تقدمان تجربة راقية في استهلاك المحتوى والتصفح، ولكن تظل شاشة السوبر أموليد من سامسونج شاشة لا يعلى عليها من حيث الجودة. أما عمليا فالتفوق لشاشة الريدمي نوت 12 برو بلس شاشة أكبر بحواف أقل. نتطرق الآن إلى أهم عنصر في هذه المقارنة ألا وهو المعالج. بالتعاون مع شركة ميدياتك لتصنيع المعالجة جاء الريدمي نوت 12 برو بلس بمعالج دايمنسيتي 1080، معالج قوي ثماني الأنوية بمعمارية تصنيع 6 نانومتر. حسب تقسيمة الأنوية في هذا المعالج نواتين فقط بتردد 2.6 جيجا هرتز مخصصتان للأداء الشاق. هذا المعالج مرفق بوحدة لمعالجة الرسوميات من نوع ماليجي 68 MC4. أما على يسار الشاشة جاء الجالاكسي A54 بمعالج من خطوط إنتاج سامسونج إكزينوس 1380، معالج ثماني الأنوية كذلك ولكن بمعمارية تصنيع أحدث 5 نانومتر، أقل إنتاجا للحرارة وأكثر توفيرا للطاقة، بتقسيمة أنوية ممتازة. 4 أنوية للأداء الشاق بكلوك سبيد يصل إلى 2.4 جيجا هرتز. هذا السي بي يو مرفق ببطاقة رسومية من نوع ماليجي 68 MP5. خلال الاستخدام اليومي العادي
لن تحس بأي فرق في الأداء بين الجهازين، فكلاهما سريع وسلس في تنفيذ المهام بشكل لا يوصف. كل منهما مثلا يشغلان لعبة بابجي موبايل على 60 إطارا في الثانية. ستسألونني الآن إذن أين هو الفرق بين المعالجين؟ الفرق واضح لصالح معالج الإكزينوس 1380. ستلاحظون ذلك أصدقائي عند مواصلة الضغط عليه، وذلك باللعب لفترة أطول مثلا، أو الضغط عليه مباشرة من خلال تعديل الصور أو مقاطع الفيديو خلال هذا السيناريو بفضل معمارية التصنيع الأحدث، مقارنة بمعالج الدايمنسيتي على اليمين. بإمكان معالج الإكزينوس إنتاج كم من أقل من الحرارة باستهلاك أقل للطاقة، وبفضل قدرته على التحكم في درجة حرارته بإمكانه الحفاظ على سرعة تردده دون الحاجة لخفضها للتحكم في الحرارة، وذلك ما يجعله يعمل بكفاءة لفترة أطول. بعيدا عن جميع هذه التفاصيل، وعند فحص الجهازين على منصة قياس الأداء أنتوتو بنشمارك، قدم المعالجين أرقاما متفاوتة. في الظروف العادية حقق معالج الإكزينوس 508,000 نقطة، وفي نفس الظروف أيضا حقق هاتف الريدمي نوت 12 برو بلس مع معالجه الدايمنسيتي 1080 446,000 نقطة، وبهذا فالفرق واضح بين المعالجين طبعا. والفرق واضح أيضا بخصوص نظام التشغيل. يأتي هاتف الريدمي نوت 12 برو بلس من العلبة بنظام تشغيل الميو اي 13 المبني على اندرويد 12، في حين يأتي الجالاكسي A54 بواجهة سامسونج وان يو اي 5.1 مبنية على أحدث نسخة من الأندرويد. لكل رأيه الخاص، وكل منا يجد راحته مع واجهة معينة، ولكن رأيي الشخصي أجد واجهة وان يو اي الخاصة بسامسونج من بين أفضل السكينز على الأندرويد، لذلك فأنا أفضلها على واجهة الميو اي الخاصة بشاومي، وبطبيعة الحال تأتي مع نسخة أحدث من الأندرويد، وبهذا يتفوق هاتف الجالاكسي A54. يتفوق أيضا الجالاكسي A54 بخصوص نسخ الذاكرة، فعند اتخاذ قرار شراء أحد الهاتفين يوفر الجالاكسي عددا أكبر من نسخ الذاكرة ليتلائم مع احتياجات المستخدمين. 4 نسخ من الذاكرة ابتداء من 6 جيجا بايت في الرام و128 جيجا بايت في ذاكرة التخزين، وصولا إلى 8 جيجا بايت في الرام و256 جيجا بايت ذاكرة التخزين. أما الريدمي نوت 12 برو بلس فيوفر نسختين من الذاكرة فقط، 8 جيجا بايت رام و256 جيجا بايت ذاكرة تخزين، أو 12 جيجا بايت رام و256 جيجا بايت ذاكرة تخزين، وهذا ما يضيق الخناق على الزبون في اختيار النسخة المناسبة. الكاميرات ونظام التصوير. يتفوق الريدمي نوت 12 برو بلس بكاميرته الأساسية بدقة 200 ميجا بكسل وفتحة عدسة f/1.7، تدعم التركيز التلقائي والتثبيت البصري والإلكتروني. أما الجالاكسي A54 فيأتي بعدسة أساسية دقتها 50 ميجا بكسل وفتحة عدسة f/1.8، تدعم هي الأخرى التركيز التلقائي والتثبيت البصري والإلكتروني. عدسة الإلترا وايد للتصوير بزاوية واسعة في السامسونج بدقة 12 ميجا بكسل وفتحة عدسة f/2.2. أما عدسة الإلترا وايد في الريدمي نوت 12 برو بلس فدقتها 8 ميجا بكسل وفتحة عدسة f/2.2، والتفوق هنا للسامسونج بخصوص التصوير الواسع. العدستان المتبقيتان بدقة 5 ميجا بكسل في السامسونج و2 ميجا بكسل في الريدمي نوت 12 برو بلس من أجل التصوير القريب ولا حاجة لهما. الكاميرات الأساسية بالهاتفين تصوران فيديو بدقة 4K 30 إطارا في الثانية، وبجودة الفول HD بلس 30 60 أو 120 إطارا في الثانية في الريدمي نوت 12 برو بلس، 30 أو 60 إطارا في الثانية في الجالاكسي A54. ولتصوير سلو موشن بجودة 720p يصور سامسونج فيديو بتردد 480 إطارا في الثانية. أما هاتف شاومي فيصور فيديو بتردد 960 إطارا في الثانية. كل من الجهازين أصدقائي يقدمان أداء مذهلا في التصوير، بالأخص أسلوب معالجة سامسونج وقدرته على التحكم في ال HDR، ولكن التفوق لهاتف الريدمي نوت 12 برو بلس بفضل عدسته الأساسية عالية الدقة يقدم صورا أكثر حدة ومليئة بالتفاصيل. أما بخصوص كاميرا السيلفي فالتفوق لهاتف الجالاكسي A54 بكاميرا دقتها أعلى وفتحة عدسة أكبر 32 ميجا بكسل وفتحة عدسة f/2.2، في حين نجد عدسة بدقة 16 ميجا بكسل وفتحة عدسة f/2.5 في الريدمي نوت 12 برو بلس. زيادة على ذلك فكاميرا السيلفي في الجالاكسي A54 تصور فيديو بدقة 4K 30 إطارا في الثانية أو بجودة الفول HD بلس 30 أو 60 إطارا في الثانية. أما كاميرا السيلفي في الريدمي نوت 12 برو بلس فهي تصور فيديو بجودة الفول
HD بلس 30 أو 60 إطارا في الثانية فقط. على العموم كل من الجهازين ممتاز في التصوير. يمتاز هاتف شاومي بعدسة بدقة أعلى تمنحك تفاصيلا أكثر في الصور الملتقطة ومقاطع الفيديو، في حين يتمتع هاتف الجالاكسي A54 بأسلوب معالجة ممتاز. أخبروني في التعليقات أي من الهاتفين تختارونه بخصوص التصوير. وأخيرا نتحدث عن البطارية ونظام الشحن، وهنا نجد أن التفوق الساحق يعود لهاتف ريدمي نوت 12 برو بلس. كل من الهاتفين أعزائي جاء ببطارية سعتها 5000 ملي أمبير باستطاعتها إكمال اليوم بكل أريحية، مع فرق بسيط لصالح جالاكسي A54 بسبب معمارية تصنيع معالجه الأحدث. ولكن ما يجعلنا نضيف نقطة قوية في خانة الريدمي نوت 12 برو بلس هي قدرة الشحن. جاء هذا الهاتف بشاحن صاروخي في العلبة بقدرة 120 واط. يشحن هذه البطارية فل من 0 إلى 100% في غضون 19 دقيقة فقط، في حين جاء هاتف سامسونج بقدرة شحن 25 واطا فقط، بالإضافة إلى أن الشاحن غير مرفق في العلبة. وأخيرا رأيي الشخصي في الجهازين وأي منهما أنصحكم بشرائه. عادة أفضل هواتف سامسونج لاستقرارها وأدائها المميز، بالأخص إذا جاءت بمعالجات قوية مثل معالج الجالاكسي A54، ولكن في هذه المقارنة أرشح لكم أصدقائي هاتف ريدمي نوت 12 برو بلس 5G، هاتف قوي بمميزات هاردوير جبارة، والأهم من ذلك سعره المعقول. فمقارنة بهاتف الجالاكسي A54 يعد سعر هذا الأخير مبالغا فيه بشكل كبير، وذلك ما يجعلني أنصحكم بعدم شرائه بهذا السعر نهائيا. كان هذا كل ما لدي بخصوص المقارنة بين هاتف ريدمي نوت 12 برو بلس 5G من شركة شاومي والجالاكسي A54 5G من شركة سامسونج. بغض النظر عن السعر، أخبروني في التعليقات أي من الهاتفين ترونه الأقوى. أدعو المشاهدين الجدد للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وأدعو كل من وصل المشاهدة إلى هذا الحد دعم هذا المقطع باللايك ومشاركته مع الأصدقاء. شكرا لكم جميعا على المشاهدة، نلتقي في المقاطع القادمة. سلام.